السلام عليكم. ده فيديو بالعربي. مش عن البريمير ليج، عن الدوري الإيطالي. اوكي. انا بصور فيديو بالعربي مش عن الدوري الانجليزي. حاليا انا بتفرج على اي سي ميلان ضد انتر ميلان، ماتش في الدوري الايطالي بين الاول والثاني، والمركز الاول كسبان 1-0 حاليا. الشوط الاول لسه خلصان. فكرة الفيديو ده جاية من جيمس أولكوت. هتكلم عن الشوط الاول بعد ما الشوط الاول خلص، وبعدين في اخر الماتش هصور رد فعلي على الماتش ككل، علشان طبعا الحاجات ممكن تتغير، ورأيي في الماتش ككل ما يتأثرش باللي هيحصل في الشوط الثاني، علشان اوقات كتيرة جدا الشوط الثاني بيبقى مختلف تماما عن الاول. فهنتكلم عن الشوط الاول لوحده، الشوط الثاني، وفي الماتش بقى ككل كده لوحده في الاخر. يلا بينا. Yeah, this video is in Arabic, so I've translated the video into English as well, so you can open the closed captions and read the translation from there. الشوط الأول سريعا كده، إنتر ميلان بدأ كأنه بيلعب في نص الماتش، ما كانش فيه أي فرصة لإي سي ميلان إن هم حتى يدخلوا في الماتش ويتعودوا كده على إن هم بيلعبوا كورة دلوقتي. وإنتر ميلان بدأوا هجمة بعد هجمة بعد هجمة، والجون دخل في الدقيقة 5 أول ما الماتش بدأ. بصيت على دفاع اي سي ميلان وبصيت على روميلو لوكاكو، وكنت لسه بكتب معايا نوتس اهي. روميلو لوكاكو ضد حجم دفاع انتر ميلان، الدنيا مش متوازنه خالص. روميلو لوكاكو اكبر بكتير في اي صراع هوائي او اي صراع على الكوره عامه. روميلو لوكاكو هيبقى اقوى. انا مستغرب ان فكرة ما لعبش، لانه لعب كتير لاي سي ميلان من ساعه ما جه من تشيلسي في يناير. ليه ما بداتش بتوموري وهو اقوى واطول واكبر مدافع عندك، وممكن يلعب مان ماركينج ضد روميلو لوكاكو؟ هو سريع كفايه ان هو يلعب ضد لوكاكو، زائد انك بتلعب بخط دفاعي عالي. قدره انتر ميلان على ان هم واحد من لوتارو او روميلو لوكاكو يلفوا بالكوره ويعدوا من المدافع ويكسروا الهاي لاين ويروحوا انفراد كانت غريبه بصراحه، لحد يمكن كده ال 15 لما اي سي ميلان بقى لاحظوا ان هو الهاي لاين ده مش هينفع، لان احنا مش سرعه كفايه ان احنا نتعامل مع لوتارو وروميلو لوكاكو. فخلاص هننزل بخطنا شويه، ومن ساعتها الفرص لانتر ميلان ما كانتش كتيره. ده في موقع سوفا سكور بيعملوا حاجه حلوه قوي، ان هم الشرط دي بتبين لك ضغط، يعني الازرق يبين لك ضغط انتر ميلان على اي سي ميلان، وهكذا الخط الاخضر يبين لك ضغط اي سي ميلان على انتر ميلان. لحد يمكن الدقيقه 15 الماتش كان انتر ميلان بس. الجول الاول دخل، وبعدين انا قلت لنفسي لو اي سي ميلان ما غيروش نظام دفاعهم وما هديوش كده على الكوره وحاولوا يلعبوها قصير، لان هم مش هيعرفوا يلعبوا كور طويله ضد انتر، لان انتر هم اللي بيلعبوا على الكاونتر. اي سي ميلان مش هيطلعوا بحاجه، وممكن يتغلبوا باكتر من جونين. بس يعني اخيرا على الدقيقه 15 ولا حاجه اي سي ميلان لاحظوا ان الموضوع كده مش نافع، لازم نهدى. حوالين النقطه دي زلاتان جاله نص فرصه، ثيو هرنانديز جات له نص فرصه. بس اللي انا عجبني قوي في انتر ميلان نظام نص ملعبهم. باريلا وبروزوفيتش وإريكسن الثلاثه كانوا واقفين في خط واحد في نص الملعب، وعلشان شالانوجلو بيحاول يطلع في المساحه اللي في النص بين نص الملعب والثلاثه في خط الدفاع، ويحاول يلعب كور لريبيتش وساليميكرز، ما كانش ليه فرصه ان هو يظهر في مناطق ياخد فيها الكوره، لان ما كانش فيه مساحه في نص الملعب خالص. ولا تونالي نازل النهارده، وللاسف هو قوي كفايه ان هو يتعامل مع نص ملعب انتر، ولا سريع كفايه ان هو يحاول يتفادى الكاونتر اتاك بتاع انتر ميلان. ده انتر احسن بكتير جدا جدا جدا، مع ان الاستحواذ لاي سي ميلان يعني مش بكتير، بس هم اللي معاهم معظم الكوره. بس انتر ميلان جات لهم فرص اكتر، وكان عندهم ضغط على اي سي ميلان اكتر بكتير. معظم قصه الماتش هي صراعات بدنيه، صح؟ سيمون كير خد كارت اصفر في الدقيقه 12، كانت رميه من سمير هاندانوفيتش، ودي اول مره شفنا هاندانوفيتش في الشوط الاول اصلا كله على بعض. كانت في الدقيقه 11 قام رامي كوره في نص الملعب للوتارو مارتينيز، وبعدين كيرا مضغط عليه في نص الملعب
قام مارتينيز قام عامل ايه؟ لف وجري منه. قام كاير والله ما انا عارف. المهم ان هو مش شايل لو طارو مارتينيز من ورا، كارت اصفر خلاص كده. بس ايه اللي هيحصل في الشوط الثاني؟ الحاجه الوحيده اللي مقلقاني من انتر، اللي مقلقاني على انتر، ان اشرف حكيمي مع الكارت الاصفر ممكن ان اي سي ميلان يحاولوا يجيبوا ابراهيموفيتش على الناحيه دي، وهو انتر ميلان عندهم شكرينيار، هو اطول واقوى مدافع عنهم، وعرف يتعامل مع زلاتان في الشوط الاول بدنيا كويس. بس انا شايف مثلا ان ممكن تلاقي اشلي يونج نزل مكان اشرف حكيمي، او يمكن ماتيو دارميان. بس هو اشرف حكيمي يمكن هو اسوأ لعيب في انتر ميلان حاليا في الشوط الاول. يعني كان في مرات ما كانش عارف يقرا الباصات اللي جايه له فيسبق الكوره فالكوره تطلع اوت. وعلى الناحيه الثانيه انا شايف ان سيمو كير لازم يطلع لازم يطلع وينزل مكان فوكاي توموري، ويحاول ان هو يتعامل مع روميلو لوكاكو بطريقه مشابهه للي شكرينيار بيتعامل بيها مع زلاتان. بس الشوط الثاني قرب يبدا. بس اللي هيحصل في بقيه الماتش، انتر هيكسب 2-0. اوه هجمه لإي سي ميلان. سلام، اشوفكم في اخر الشوط. many minutes later. ونهاية المباراة وأداء متكامل من إنتر. قبل ما نكمل كلام على الماتش، انزل اخبط اللايك والسبسكرايب والحاجات دي علشان نحاول كده نكبر بالقناة ونعرف نعمل فيديوهات زي دي أكتر من كده، عشان أنا أنا استمتعت بالماتش ده جدا، وفكره ان انا اتكلم عن الماتش حاجه مخلياني سعيد دلوقتي. فلو عايز تفرحني اكتر، لايك وسبسكرايب وشير والحاجات دي عشان ابقى مبسوط. الماتش خلص في الدقيقه ال 65 كده ولا 67 لما لوكاكو جاب الجون الثالث. انتر ما اضطروش يعملوا اي تبديلات لحد الدقيقه 78 لما الماتش كان خلص وما كانش فيه اي فرصه لاي سي ميلان ان هم يرجعوا في الماتش. انا ليه بقول اداء كامل من انتر؟ لانه كان اداء رائع في نص الملعب دفاعيا من انتر، في الدفاع في ان هو يقفل المساحات في منطقه الجزاء، وفي الهجوم علشان هم جابوا 3 اجوان. كل الثلاث هجمات من الكاونتر نفذوا بالظبط اللي هم كانوا جايين يعملوه. ومن سمير هاندانوفيتش عمل 3 صدات خلت انتر ميلان في الماتش في بدايه الشوط الثاني، وبعدها بحاجه بتاعت 10 دقايق لوتارو مارتينيز جاب الجول الثاني. صدتين من زلاتان في اول دقيقتين في الشوط، وبعدها بحاجه بتاعت 30 ثانيه صده كمان من ساندرو تونالي من شوطه من حاجه بتاعت 20 يارده. دي الحاجه الوحيده اللي ساندرو تونالي عملها صح في الماتش كله، ان هو جاب شوطه في بين الثلاث خشبات وهاندانوفيتش صدها. تحركات انتر من غير الكوره كانت فعلا حاجه تفرح عينك كده. الجون التاني بتاع لوتارو مارتينيز لو اتفرجت عليه من الزاويه اللي ورا الجون من فوق كده، في جاريه كده لوتارو مارتينيز عملها من الشمال كده لليمين جوه منطقه الجزاء قبل ما الكره تتلعب له في 6 يارد علشان يحطها جون. ايه ده؟ حاجه كده ديفيد فيا في برشلونه في 2011، حاجه كده ايرلينج هولاند بتاع الموسم اللي فات. وبعد ما فيش 10 دقايق جون تالت من كاونتر اتاك تالت. بس المره دي روميلو لوكاكو هو الوحيد اللي كان معاه الكوره طول الهجمه، خد الكوره في نص الملعب، ودفاع سي ميلان اللي هو اتفضل تحب حضرتك تخش بنص ملعبنا. لوكاكو جاري بالكوره تمام لحد ما وصل 25 كده يارده من الجون. تحب حضرتك تخش بالكوره على شمالك وتشوط؟ اتفضل حضرتك. وعدلها على شماله وشايط فينش رائع. بس يعني انتوا بتعملوا ايه يا جماعه؟ وبالجون ده اصبح انتر ميلان عندهم 57 جون في الدوري، لوتارو مارتينيز وروميلو لوكاكو معاهم 20 منهم بس. وانا شايف ان الماتش كله على بعضه خلص بعد الجون ده، خلاص الموضوع انتهى. اي سي ميلان انهزموا، ما بقاش عندهم افكار كتيره تانية. يعني انا مش عارف اقول ايه تاني. الفوز مباشر من انتر ميلان. انتر ركبوا الماتش وما طلعوش منه. الاسامي اللي نزلت لانتر ميلان من الدكه دي يمكن اخر حاجه ممكن نتكلم عنها في الفرق بين الفريقين. الخيارات اللي عند الفريقين مختلفه تماما. اي سي ميلان كان لو كنت اديتهم مركز رابع في بدايه الموسم كانوا هياخدوه في لحظتها، والنهارده يمكن عرفنا ليه. لان اي سي ميلان مش فرقه عندها اسامي كتير واختيارات كتير، وفكره ان هم كانوا مركز اول في نقطه معينه من الموسم، والنهارده دخلوا مركز تاني وكان ممكن يكسبوا ويطلعوا مركز اول تاني. ده شيء
يحسب لهم. بس اعتقد انك لازم نعترف دلوقتي ان انتر هم المرشحين الرئيسيين للدوري، واي سي ميلان المفروض بقى ياخدوا كل ماتش كماتش لوحده ويحاولوا يكسبوا كل ماتش زي ما يجي، تحاول تجيب دوري ابطال اوروبا. وده هيبقى خطوه كبيره جدا لقدام من اللي اي سي ميلان كانوا عليه في ال5-6 سنين اللي فاتوا. بس لازم تكسب روما الاسبوع الجاي. اتاري ان روما لو كسبوا بينيفنتو النهارده وبعدين كسبوا اي سي ميلان الجيم ويك الجاي، خلاص بقوا عندهم نفس عدد نقط اي سي ميلان. لو عايز تشوف فيديوهات زي دي وحلقات زي دي اخبط لايك عشان اعرف انك عايز. انزل اخبط لايك وسبسكرايب، ساعد القناة، ساعدني، فرحني، وعرفني ان الفيديو عجبك، وعرفني رأيك في الكومنتات. هل شايف ان خلاص انتر ميلان كسبوا الدوري كده والموضوع بقى مسألة وقت، او ممكن نلاقي اي سي ميلان دخلوا تاني في المناقشة، او يمكن روما يكسبوا اي سي ميلان الاسبوع الجاي بعد ما يكسبوا بينيفنتو النهارده، ونشوف صراع ثلاثي على الصدارة أو رباعي. يمكن لاتسيو يدخلوا في الموضوع بنقطة معينة من الدوري. احترم الدوري الإيطالي علي. أوكي خلصنا 3-0. سلام. 3 hours later. روما تعادلوا 0-0.